الصيف للصيف كنمشيو كنطلبوا الكاميو باش يجي يبقى يعطي الماء للناس، ما كاينينش في السيتيرنات. كيبقى عندنا شهرين 3 شهور 4 شهور حتى الى الشهر 10 تقريبا. الا جاب الله المطر عاوتاني كيمشيو بحالهم. ولكن بعد بالنسبه للفلاحه كاع ما كاينه قبل البراج كلشي تقريبا البلاد راه واحد البلاد اللي عندنا راه مات. دابا راه ولا حيا بعد الحمد لله. مات لينا كنديروا فيه والو، لان حفرنا 2 الابار ولا 3 كاع ديال الفلاحه كيعطيونا تقريبا 20 طن 30 طن وما كافياش الفلاحه نهائيا. ودابا الحمد لله دابا بعد البراج وقت ما جا هذا البراج هذه المعلمه هذه الحمد لله دابا الحمد لله كاين الماء. مثلا عندنا مشكل في الماء في الصيف ولا في الشتاء. دابا بالعكس في الشتاء كيفيض عندنا البيار كيفيضوا كاع كيطلعوا حتى يوليو غير في 4 متر و5 متر و6 متر. يا فهمتني الماء موجود والحمد لله. دابا بعد البراج الحمد لله الفلاحه مزيانه، كلشي خص كاع اللي يفلح دابا. هذوك الناس اللي باقيين في البلاد لان كاينه الهجره بزاف وكاين كيخرجوا للعمل. دابا راه بخير وعلى خير. الماء ما خص، المهم الماء موجود الحمد لله في الصيف ولا في الشتاء. كاينين الناس اللي عندهم فيرمات كاينين عطا الله الفرم، ولكن الفرم ديال حنا اللي عندنا ديال المعيشيه ماشي ديال الربح. يستنى الانسان الربح ولا التسويق ولا كيسوقوا اكدز بوحده صافي. السوق اللي دوك اللي كيتسوقوا كيديو الخضر ديالهم لاكدز صلاه النبي. المهم يكون عندهم واحد المدخول. لا عندهم المدخول لان كاين الكسب كاين عندهم كاع المنتوجات كلشي كاين تجوه. ياك فهمتي؟ كاين اللوز كاين التمر كاين سيدي الاشجار المثمره كلها اللي هي فيها المصلحه ديال البنادم اللي كياكل فيها ويشرب فيها. وكاين الغلم كاينين اللي دايرين الغلم والحمد لله عطا الله الخير. المهم راه الناس بخير وعلى خير هاد الساعه. السدود التليه فيهم الخير. راه شفت واحد العدد ديال السد التلي كاين في تنغير ولا في المناطق اخرى. ياك فهمتي؟ اما السدود التليه راه حنا في تاني السيفت هنا واحد اللي عندنا وهو هذاك ديال اوريكا صغير كيشد الماء ولكن ماشي بحال السدود التليه هما. هذا عاوتاني ديال الفكاره هذا نافعنا حنا ونافع الناس اللي كاينين لتحت. كانت زاويته جديد كيجيها الجفاف اكثر منا. نهار كان هاد السد التلي الحمد لله العيون ديالهم العين يعني المجرى ديال الماء الخطارات ولا موجود فيهم الماء. ولاو دوك الواحه ديالهم ولات حياه واخا ولاو حتى هما داروا الابار وداروا كل شيء الله يعاونهم وهذيك مساله مزيانه. ولكن العين ديالهم مزيان. اللي كيستافد اللي كيشرب منه وياكل منه راه دوار واحد. ولكن كاينين الدواور لا بطريقه مباشره ولا غير مباشره كاينين بعدا اللي دايرين الفيرمات. كاين الفقراء كاين الفقراء اولا كاين وجدين ثانيا كاين يتسمكان ثالثا كاين تساوان رابعا. هادو بعدا لا يوصلهم توصلهم الفرشه المائيه ديال هذا البراج هذا. والله يزيد لهم وهذا الشيء اللي بغينا حنا. بغينا نستافدوا حنا وتستافد معنا جماعه السيفت كلها والحمد لله. هذا الشيء اللي عندنا ما نقولوا في راه فعلا عندنا حنا الضياع ديال الماء وخاصه هذه المنطقه الجبليه. ياك فهمتي؟ اما وادي ضرعه بوحده ولكن هاد الجبال راه ضياع فيهم الماء كثير. وهذا الشيء كنا كنطالبوا به منين كنت انا كاع في الجامعه لحقاش دوزت انا 25 و 28 عام في الجامعه وكنا درنا الدراسات ودرنا كل شيء ديال هاد السدود التليه وكذا. ولكن الى حد الان هذاك ديال بركانه اللي شفت التلبه ويمكن راه الرشيديه اللي لباتو وريكا ولا يتساون لا خليه ديال يتساون. راه ديال يتساون سباق هذا ديالنا وحتى هذاك ديال يتساون واخا صغير مزيان نافعهم الحمد لله. ما كيكونش عندهم الجفاف. هذاك باقي صغير. اما اللي كان كبير راه غيولي الخير ان شاء الله كثير. ولكن كيقولوا لك الميزانيات مثل الميزانيات وزاره التجهيز نزلت وزاره التجهيز طلعت وزاره التجهيز. حنا هذاك الشيء ما عرفناه.
حنا كنشوفوا اللي شافته العين ديالنا هو الموجود، والحمد لله حنا راه الحوض المائي ووزاره التجهيز هي اللي دارت هذا نيت في العهد ديال الوزيره شرفات افيلال الله يجزيها بخير، وقامت بالواجب فعلا. وانا في ذلك الحين كنت عضو في المجلس، لا في المجلس الجماعي وفي المجلس جهه درعا فيلالت، كان يمثل جمعيه السقيه ديال وادي درعا، ودافعنا على هذاك الشيء اللي علم لنا الله بمعنى الكلمه. السقيه، نعم السقيه باش يبقى يمشي الماء، راه داروا ليه فين يخرج، هنا ها هو فين يخرج الماء من السقيه ويمشي حتى للجنانات، وفعلا راه بداوا الله يجزيهم بخير هذه 6 سنين 5 سنين ولا 6 سنين، ولكن باقي ما كملات، باقي فيها واحد 300 متر ولا 250 متر بالحساب. اللي يكون كملات دابا احنا الجنانات كملوا بخير وعلى خير، لحقاش الجنانات راه عندنا حنا ولكن فيهم البركه، الا كتشوفهم راه ما تخسر عليهم حتى 10 ريال، ولكن تبارك الله الا حرتيهم يبقى ياكل الناس وياكل وتاكل انت وياكل اللي جاب الله ويشيط الخير. كاينه البركه، هذه ما فيها نقاش. والسلام عليكم السي اسماعيل.